عسلامة، أحمد خميس، مصمم رقص، danseur chorégraphe. توا نحن en création avec le ballet de l'Opéra de Tunis sur une création inspirée de ألف ليلة وليلة شهرزاد. باش تكون حاجة معناها جديدة، danse contemporaine, mélange de danse contemporaine, néoclassique. والفكرة أنا ركزت معناها على الحكاية نتاع ألف ليلة وليلة شهرزاد، هي على المرأة la femme intelligente، وعملت مقارنة بين المرأة شهرزاد، شخصية شهرزاد، مع المرأة التونسية. Bon، معناها فما برشا حكايات، حاجة كبيرة برشا. فما قرابة 30 شخص في الركح مع الأوركستر و y aura des comédiens زادا. ان شاء الله تكون معناها اول عرض باش يصير في النهار 29 افريل. باش نقدموا 30 minutes، 40 minutes كبدايه، و la grande première ان شاء الله تكون في رمضان le 15 ماي مع العرض الكامل، معناها مع الديكور، les accessoires، les costumes، و عن قرابة ساعة وربع ساعة، معناها 1h20 العرض. مرحبا بكم، ماذا بينا تكونوا موجودين في la Cité de la Culture. Ça va être dans le salle 1800. ماذا بينا معناها المرحلة الأولى باش نقدموا منها 30 دقيقة ولا 40 دقيقة، ماذا بينا معناها نقبلوا الجمهور ونحكيو وتضيفنا برشا معناها حضورهم باش نجموا نقدموا العرض ال final، معناها la première، la grande première، اللي هي باش تصير في le 15 ماي في رمضان، ومرحبا بكم.